يلا تنسى المفتاح. سلام. سيبه برا عشان ما يعرفوش ان احنا جينا. ايوه صح صح. بروح بروح. مش بقول لك مره قطايه جالها برد قالت كشف. عشان قطايه كشف. بس زي انك متسكران. عشان احد شفته متسكران. ايوه يا وديني يا اسطى المطبخ. هي القطايه عملت ازاي؟ بيشو ايش بيشو ودماغك ملاها. ايه ده ايه ده ايه ده يا زيك؟ ايه تعرف ان وشك في الضلمه احلى من وشك في النور؟ يا دي يا استنى نور نور. شفت يا شفت يا دي شوف تعالى يا انت فين؟ بالزرع وتعالى. ايه ده زيك؟ شفت شفت مستين اللي معانا؟ مستين جوز بسلوس. لا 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 بس الموزه اللي كانت معانا دي دي حكايه. دي بتتكلم بتطلع من بقها برفان. بسم الله ما شاء الله. ايه بسم الله ما شاء الله. بقولك جاب 90%. يالا يالا بست يالا وافرح. اخيرا اخيرا نتجوز لحن قبل كش. لا لا اتكمل نفسك. انا كنت هتدبس واتجوز سفنجه. سفنجه؟ ايه ده؟ إيه البيتزا جت؟ ترى بيتزا؟ لا اثبت مساء الخير ولا صباح الخير؟ احنا نعلمك الكلام تشوف هتقول ايه. تعلمني الكلام؟ ماشي. اصل رسميا سمعت كاتشب قلقت عليكم. كنتوا فين؟ كنا بنخرج. كنا هنا كنا هنا. تخرجوا هنا؟ قاعد انت اهو. فيكوا ايه؟ ايه اللي صابكوا؟ من امتى بتتصرمحوا في الشوارع وتتطوحوا كده؟ انتوا ايه خلاص؟ ما عادش ليكوا كبير خلاص؟ يا عمو انت مالك؟ ولا عيب، كلم ابوك عادل. لا مش ابونا. زيكا ما يصحش. مش ابونا بس برضه الريس دعكي ليه احترامه. اسفين يا ريس دعكي. احنا مش هنعمل كده تاني. خلاص جتبنا جتبنا خلاص. يلا بقى نروحوا عشان عايزين ننام. اصله بطولك الاول وبعدين بقى اتعلم تزعق. بس رسميا ما عادش يجي منه. حاضر احنا كمان هنروح ننام. يلا وبلم صدرك ده كده. يلا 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 فيش تاخير تاني. البيت ده هيبقى له ظابط. يلا طول عمرك حمار ومدب. ايه زعل يا عم؟ يزعل ولا يتفلق؟ بقول لك ايه، احنا جايين مبسوطين ومش عايزين حد يتعب. تصبح على خير. انت خد خد خد. ايه انت سكران قوي؟ دي التلاجة. تعال تعال تعال. نام هنا؟ بس انا نام على الحرف عشان بخاف. يلا استنى. ايه هننام بالجزم على السرير. يلا سلام.